أحد الضباط الأحرار لثورة 14 تموز 1958 التي أطاحت بالنظام الملكي وأعلنت النظام الجمهوري. وكل هؤلاء يعرفون أن ناجي طالب كان من الثوار النزيهين الزاهدين المتفانين في الدفاع عن حرية واستقلال الوطن العربي كله من المحيط إلى الخليج. وقد اختلف ناجي طالب مع الزعيم عبد الكريم قاسم واستقال من الوزارة مع الوزراء القوميين الذين استقالوا احتجاجا على انحيازه إلى الشيوعيين وعدائه للزعيم جمال عبد الناصر. وعاد إلى السلطة بعد ثورة 8 شباط 1963 وزيرا في زمن الرئيس الراحل عبد السلام عارف، ثم رئيسا للوزراء في زمن الرئيس الراحل عبد الرحمن عارف. وكان مناضلا مخلصا من أجل الوحدة العربية والقومية العربية. وحين عاد حزب البعث إلى السلطة اعتزل العمل السياسي تماما، ولم يعد إلى السياسة إلا في الأيام الأولى للاحتلال الأمريكي الغاشم في نيسان 2003. وكان منزل وزير الخارجية العراقي الأسبق المرحوم صبحي عبد الحميد، وهو من القيادات الناصرية القومية الشريفة في العراق، مكانا لإعادة تشكيل التيار القومي الذي ترأسه بشكل غير معلن ناجي طالب، الذي رفض بعناد مشرف أي تعامل أو تعاون مع المحتلين وعملائهم، وظل معتكفا في بيته حيث كان يستقبل سياسيين عراقيين ووطنيين يلجؤون إليه طلبا للمشورة في تلك الأيام العصيبة. ومع ذلك فإنه لم يدخل في مصادمات لا جدوى منها، سواء مع الأمريكيين أو مع الأحزاب التي تعاونت مع المحتلين، مفضلا رفض الاحتلال بكل ذرائعه ونتائجه وتداعياته. لقد فقد العراق والأمة العربية مؤخرا علما ناصعا من أعلام العروبة، حيث توفي رئيس وزراء العراق الأسبق المناضل النبيل والرجل الشجاع ناجي طالب، تاركا سجلا ناصعا في الوطنية والزهد والنزاهة والمشاعر العروبية الأصيلة. وكان آخر لقاء لي معه في تشرين الأول 2003 في منزله، وأنا أودعه بعد أن قررت الهجرة من العراق مرغما مثل ملايين غيري رفضوا الاحتلال جملة وتفصيلا. لم يكن الراحل ممن يحملون عقدا اجتماعية ضد طبقة الأغنياء، فقد كان من أسرة ثرية ذات مركز عشائري بارز، وكان والده عضوا في مجلس الأعيان في العهد الملكي، إلا أنه كان من الداعين إلى إنصاف الفقراء والمحرومين، وكان دائما نقطة التقاء التيارات السياسية العراقية المختلفة، فقد كان موضع ثقة كل الأطراف وبضمنها حزب البعث والحركات الدينية. وقد توفي المرحوم ناجي طالب بسبب مضاعفات في القلب كان يعاني منها في السنوات الأخيرة، وهو من مواليد 1912 في مدينة الناصرية جنوبي العراق، وكان من الضباط الكفؤين، واختير عام 1950 ليكون مرافقا للملك فيصل الثاني الذي كان حينذاك طفلا. وخلال خدمته العسكرية أرسل إلى بريطانيا للدراسة في كلية الأركان البريطانية كامبرلي، وتولى وزارة العمل والشؤون الاجتماعية والصناعة قبل أن يتولى رئاسة الوزراء في عهد الرئيس الراحل عبد الرحمن عارف. ناجي طالب اسم بارز بين رموز المد القومي العروبي في الخمسينيات والستينيات الذي قاده الزعيم الخالد جمال عبد الناصر.